مو قادرة تتحملي تشوفيها يا سلطانة؟ ومشان هيك حاولتي تقتليها؟ ولا لأنه كل ما شفتيها لهالمرة عم تتذكري خيانة الباشا؟ خايفة إنه يرجع لها؟ شكله كان مبسوط معها وكان مواسي حاله وهو موجود معها. اصحك تمدي ايدك، أنا عم حذرك! أنا ماني جارية قدامك لتضربيني. هديك الأيام صارت ماضي وانتهت. أنا مو جارية، الوضع كتير تغير يا سلطانة ومن زمان. اوعي تنسي هالشي.